ونروح للبحرين للرئيس التحرير البرنامج الأستاذ عبد الناصر زيدان. أستاذ عبد الناصر، مساء الخير. مساء الخير يا كابتن مصطفى. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك، وحشتني جدا ومفتقد حضرتك جدا، والناس كلها هنا في انتظارك. ومش عايز اقول لك انا بعيد عن هنا القاهرة، بعيد عن حاجة مهمة جدا بالنسبة لحياتي يعني. لا بس احنا مستريحين. استاذ عبد الناصر، الاجواء ايه عندك والافتتاح بكره؟ احكي لنا على الدورة وعلى التنظيم، وانا متأكد ان التنظيم على مستوى عالي جدا جدا يعني. الاول كابتن مصطفى، خليني اقول لحضرتك ان فعلا كرنفال يمكن دي المره الاولى ليا ان انا اشارك في تغطيه كاس الخليج، وهذه النسخه تحمل الرقم 21، ولكن لم اكن اتوقع هذا الاهتمام. يمكن انت قلت لي قبل السفر ان كاس الخليج يتساوى باعظم وافضل كاس ممكن يشاهدها الخليجيون او الاخوه العرب هنا في دول الخليج. وبالفعل اللي كنا بنتكلم فيه مع بعض وجدته على أرض الواقع، عدد الإعلاميين والمحطات التلفزيونية المشاركة في التغطية الإعلامية مش عايز أقول لحضرتك عدد كبير جدا. وصل عدد الصحفيين والإعلاميين الذين وصلوا إلى المنامة حتى اللحظة اللي أنا بكلم حضرتك فيها، لأن ما زالت بعض الوفود الإعلامية بتحل ضيوفا على مملكة البحرين. العدد فاق 1000 حتى الآن، بالإضافة إلى مئات المحطات العربية والعالمية وأشهر محطات الرياضة على مستوى الوطن العربي في تغطية ربما تكون هي الأولى لمودرن ولقناة مصرية تحظى بهذا الاهتمام، اهتمام كبير جدا بينا منذ أن وصلنا إلى البحرين، وبيتعاملوا معنا ومع برنامج هنا القاهرة ومع محطة مودرن بصفة عامة بأنها شيء جميل وسط هذا الزحام، لأن مهتمين جدا بالتغطية المصرية وبوجود الإعلاميين المصريين. أيضا اليوم يا كابتن مصطفى بدأت تسريبات حفل الافتتاح الذي يشرف بعد ساعات بحضور صاحب الجلالة الملك خليفة بن حمد آل عيسى ملك مملكة البحرين، الذي سيكون على رأس المتواجدين في ملعب استاد خليفة الذي ستنطلق منه البطولة بعد ساعات قليلة من الآن. الحفل الافتتاح كما استطعنا أن نصل أو يصلنا من معلومات يبدأ في تمام 5 بتوقيت القاهرة، 6 بتوقيت المنامة. مدة العرض تصل إلى 45 دقيقة يتخللها كلمة لسمو الشيخ سلمان بن إبراهيم الرئيس التنفيذي لكأس الخليج ورئيس الاتحاد البحريني لكرة القدم. أيضا المفاجأة التي تم الإعلان عنها اليوم هو وجود نجم الغناء العربي الكبير حسين الجسمي ليقدم فقرة فنية خاصة عن كأس الخليج. أيضا هناك طابور للعرض للفرق الثمانية المشاركة، ثم يعطي صاحب الجلالة ملك البحرين إشارة البدء في وجود السيد جوزيف بلاتر رئيس الاتحاد الدولي وكوكبة كبيرة من الشيوخ والأمراء وجميع رؤساء الاتحادات الكروية للفرق الثمانية المشاركة. أيضا قرار دخول جميع المباريات وحضور حفل الافتتاح مجانا كان له صدى إعلامي كبير، بالإضافة إلى مباراتي الافتتاح وهما مباراة قمة. يمكن نادرا ما تجد مباراتين من العيار الثقيل تبدأ بهما بطولة. المباراة الأولى تعقب حفل الافتتاح مباشرة وهي ما بين البحرين وعمان، ثم المباراة الثانية وهي مباراة قمة بمعنى الكلمة ما بين قطر والإمارات. النهاردة كابتن مصطفى كان في 5 مؤتمرات صحفية. بدأت المؤتمرات الصحفية بمؤتمر صحفي للمدير الفني لمنتخب البحرين مستر كارديرون، ثم الفرنسي لبول لوجون المدير الفني لعمان، ثم بعد ذلك كان مؤتمر صحفي لباولو أتوري المدير الفني لمنتخب قطر، ثم كانت آخر المؤتمرات الصحفية للمديرين الفنيين الأربعة الذين سيلاقون بعضهم البعض بعد ساعات من الآن. مين يا عبد الناصر؟ مين هيلاعب مين يا عبد الناصر؟ المباراة الأولى ما بين البحرين هي مباراة الافتتاح وما بين عمان. أيوة. وهي مباراة قمة
ينتظرها الكل سواء في مملكة البحرين أو في الخليج كله. البحرين تسعى لأن الساعة كام يا أستاذ عبد الناصر؟ الساعة كام هيلعبوا؟ المباراة ستكون الساعة 6:15 بتوقيت القاهرة، 7:15 بتوقيت المنامة. حفل الافتتاح سيكون 5 بتوقيت القاهرة، 6 بتوقيت المنامة، ومدته 45 دقيقة. ثم في 6 بتوقيت القاهرة، 7 بتوقيت المنامة تكون المباراة الأولى. يعقبها مباشرة يا كابتن مصطفى مباراة قمة ثانية بين قطر والإمارات. يعني أنت تعلم مستوى الفريق. أستاذ عبد الناصر أنا عايز أقول لك حاجة، يعني في هذه البطولة كل المباريات مباريات قمة، يعني كل المباريات اللي هتتلعب اعتبرها مباريات قمة. بتفق معاك يا كابتن مصطفى. يمكن ده كمان اللي كان في المؤتمرات الصحفيه النهارده اللي عقدت للمديرين الفنيين الاربعه، وكان محور كلامهم واهتمام الاعلاميين بهذه المؤتمرات. يمكن كان اخر حاجه وانا بكلم حضرتك انتهى للتو ومنذ قليل المؤتمر الصحفي العام، واللي حضروا السيد توفيق الصلحي رئيس اللجنه الاعلاميه، والسيد محمد قاسم رئيس لجنه العلاقات العامه، والسيد خالد الحاج رئيس لجنة الإنشاءات والملاعب، ومنعم فاخوري رئيس منطقة التصاريح، وجابر شمس رئيس لجنة التصوير، والإعلامي محمود بحرار رئيس لجنة الصحافة والكتيبات. تم توزيع الكتيب الخاص بالبطولة وهو حاز إعجاب كل الإعلاميين. كتيب معمولة كابتن مصطفى بشكل عالي جدا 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 أكيد من حيث المضمون والجودة، يحمل اسم خليجي من المهد إلى المجد. يمكن دي أهم الأخبار اللي كانت النهاردة، ولكن خليني أقول لك شوارع البحرين تزينت بكل أنواع الأنوار وبكل ما تتخيل من جمال، وهي تستقبل كل الوفود حيث وصلت جميع المنتخبات الثمانية أمس إلى مملكة البحرين. واليوم يمكن منذ الصباح ونحن نرى إعلاميين من كل الجنسيات وخصوصا الفرق الثمانية المشاركة. أيضا يا كابتن مصطفى خليني أقول لك أن الكل هنا في انتظار قدومك وفي انتظار تغطية متميزة من مودرن، وعديد من الحوارات يمكن دارت ما بين جميع الزملاء، وكانوا بيسألوا عن برنامج هنا القاهرة وعن حضرتك، ويمكن أكدنا لهم أنك أنت هتكون موجود الأسبوع القادم إن شاء الله بإذن الله. وأنت هتتواصل مع كابتن مدحت وكابتن شوبير خلال الأسبوع. بس أنا عايز أسألك سؤال مهم يا أستاذ عبد الناصر. فضل. إحنا عارفين إن البحرين بتعيش زي حالتنا وزي ليبيا أزمات طائفية واحتجاجات. هل هناك أي احتجاجات الآن في البحرين؟ بالعكس يا كابتن، يمكن أنا عايز أأكد للناس أن الرياضة تفعل المستحيل، أن الرياضة هي السحر الحقيقي للدول. أتفق معك كليا وجزئيا. منذ أن وصلنا إلى المنامة ومنذ أن وصلنا إلى مطار البحرين، وكأنك ترى في الشارع عكس ما ترى عبر شاشات التلفزيون. الكل هنا سعيد، الكل فرحان، الكل يد واحدة. بتفق معك كليا وجزئيا، وبشكرك على السؤال ده، لأن فعلا الرياضة تجمع كل الشعوب. ليس 8 دول خليجية في قلب البحرين، وإنما الخليج كله. حتى البرامج التي تأخذ الطابع الخليجي مثل برنامج المجلس وغيره من البرامج وغيره من الموضوعات كلها تخاطب مفهوم الرياضة وترد على هذا السؤال اللي انت سألته يا كابتن مصطفى، أن العنصر الطائفي وعنصر نغمة التقسيم والفرقة بعيدة كل البعد عن الشعوب العربية. ويمكن الشعب البحريني عايز أقول لحضرتك يمكن مشهورين هنا بالحلوى البحرينية. عارفها. كل حاجة هنا حلوة جدا. كل حاجة هنا حلوة جدا، وكل حاجة متميزة جدا. ولا بد أن نذكر اللجنة العليا المنظمة فعلا. يعني كل شيء يسير بشكل علمي ملفت للنظر وبشكل يفوق الروعة. يمكن كان في حوار طويل مع أستاذي الإعلام الكبير الأستاذ عز الدين الكلاوي، يرسل لك ولكل الزملاء. تحياتي للإخوة زملائنا والأستاذ عز وكل المصريين اللي عندك أستاذ عبد الناصر زيدان. هنتواصل دايما مع بعض إن شاء الله من بكرة مع كابتن مدحت وكابتن شوبير عشان نغطي هذه الدورة المتميزة.